تنين، على الأكيد هيدا التنين رح بلش diet. مش بس diet، بدي فوت على الجيم كمان. الوضع منه محمول، ما عم بتحمل حالي. اجا التنين، اجلتها للتنين اللي بعده. في معي وقت، مرتاح على وقتي. إذا بتشوف حالك بهيدا السيناريو، تعرف معنا على مفهوم ال procrastination أو ما يعرف بالمماطلة.